مصير الشيعة في لبنان؟ هل يمكن التفكير بقلق حول موضوع نحن باقون في هذه الأرض، نحن زرعنا في هذه الأرض دماءنا أجسادنا، لن نذهب إلى أي مكان آخر يعني. تهجير يعني، لأنه عم نرجع نسمع عن نفس الموضوع عم يثار من جديد. نحن صامدون وباقون في هذه الأرض وقادرون على المقاومة وعلى الدفاع، والحمد لله رب العالمين. رغم كل الضربات القاسية لازلنا أقوياء، هذا برسم الجميع. إذا هناك من يراهن على ضعف الطائفة الشيعية، فكر بغير خيط بغير هالمسلة، نحن باقون، نحن لازلنا أقوياء، نحن لازلنا قادرين على المواجهة والمقاومة. إيران بالنسبة لنا تشكل عمق استراتيجي مهم، لكن لا سمح الله إذا سقطت إيران مش نهاية الكون. طولوا بالكم يا شباب، والمعركة طويلة وعلينا أن نكون جاهزين لكل الاحتمالات.